السلام عليكم اخوتي، كما وعدتكم في الفيديو الاول ديالي درت لكم على اللوجمون، والفيديو الثاني اللي تكلمت فيه على الكونت بانكير. هاد الفيديو الثالث سورتو على لي زيد اليمونتير اي لاسيستون سوسيال اي بزاف الحاجات. المهم اولا باغي نهضر لكم على لي زيد اليمونتير. خصكم تعرفوا علينا في فرنسا il y a plusieurs في شاك فيل بعدا il y a plusieurs associations اللي تيعاونوك في دي زيد اليمونتير، ولكن تتلقى بعدا تتلقى واحد لي اسوسياسيون في شاك فيل. انا نقول لك سمياتهم، نقول لكم سمياتهم، خصكم تقيدوهم في ورقه وتقلبوا عليهم في انترنت في ديتكم اللي ماشي ليها ان شاء الله، وغادي تلقاو دي بوين ديالهم. كاينين دي بوين دو ديستريبيسيون تاع لي زيد اليمونتير، تعيطوا لهم تقولوا لهم فين و كومون يلفو بروسيدي باش تقيدوا معاهم اي بور بروفيتي بهاد لي زيد. شنو هما بعد هاد لي اسوسياسيون؟ سميتهم سيكور بوبولير، ريستو دو كور، سكور كاثوليك، بنك اليمونتير اي كروا روج. هادو تلقاهم في شاك فيل تعاونوا لي زيتيديون اللي عاد جاو و تعطيو دي باغ اكزومبل، تعطيو دي باني ديجا موجودين، ولا انت تمشي تختار اللي بغيتي و جو تعطيوكم باغ اكزومبل كوم ايد اليمونتير. تعطيو دو لي، دو بان، دانون، طون، فارين، des pâtes, le riz, parfois chocolat, des boîtes de conserve, mais parfois الحوت aussi. مي ما عندهمش الحلال 100%، ما عندهمش الحلال. المهم وخصكم تعرفوا واحد الحاجه، على انكم خصكم ان شاء الله منا تاخذوا هاد لي زيت، خصكم تحضروا تشوفوا لي بواط دو كونسيرف واش بيريمي ولا لا، باش الا كانت بيريمي خصكم تحيدوها. عاوتاني بغيت نهضر لكم على لاسيستونس سوسيال. خصكم تعرفوا علينا في شاك يونيفرسيتي كاينه واحد ان اسيستونس سوسيال اللي تتعاون لي زيتيديون اون ديفيكولتي فينونسيير. باغ اكزومبل عندك مشكل، ما عندكش باش تخلص كراك، ما عندكش شريتي بيسي ان نوفو بيسي وتزيرتي بزاف الفلوس، شنو خصك دير اي تو، وما عندكش ماني داركم يمكن لهمش كاع يصيفطوا لك لارجون هذيك لو موا اون كور. دونك شنو تدير؟ تمشي عند سكولاريتي، تمشي عندهم تقول لهم الله يخليك جو فو افوار ان رونديفو افيك لاسيستون سوسيال، تعطيكم ان رونديفو معاها، تمشي لعندها تحكي لها شنو الظروف ديالك، راكم نتا مزير اي تو، خصكم الفلوس اي تو، سي بون. ابخي هي تطريتك، تقول لك جيب لي لي فيرمون بانكير، جيب لي ليتر اكسبليكاتيف زعما شنو واقع عليك اي تو. هما ابخي تيدرسوا لك الدوسي ديالك. بارفوا هما تيديروا دي دوسي اون اورجونس. خصكم تعرفوا هذه الليست لا اللي شي واحد فريمون واحد ماشي بغا يتفلا ياخذ فلوس، راه تيديروا دي دوسي اون اورجونس لو لوندومان تقدروا تاخذوا الفلوس. دونك هادي بوغ انفو زعما الناس اللي الليست تزيرات عليهم الحال بزاف. عاوتاني بغيت نهضر لكم على ليكزونوراسيون. هاد ليكزونوراسيون شنو هي؟ دابا انت ان شاء الله من تجي تقيد دير لي فخي دانسكريبسيون ديالك في الاول العام في اليونيفرسيتي، تتخلص لي فخي دانسكريبسيون تاع اليونيفرسيتي والفخي ديال لاسيغونس مرضي. الفخي سكولاريتي، على انكم خصكم تعرفوا على انكم يمكن لكم pouvez être remboursé بهاد ليكزونوراسيون، على ان اليونيفرسيتي تردها لكم، ولكن سو دي كريتير. على انك خصك اولا بعد تدفع لهم هاد ليكزونوراسيون وتوريهم كونط بونكي على انك انت ما عندكش شويه د الفلوس فريمون محتاج هذيك الفلوس ديال لي فري دانسكريبسيون راه تيدير فيك. باغ اكزومبل تيكونوا شي 250 من 200 اورو حتى 260 اورو. اذا كنتي في يونيفرسيتي اما في ايكول دانج راه تتوصل شحال، تتوصل واحد 600 ولا 700، راه شهريه. دونك راه 7000 درهم. دونك هادو خصك تدفع لهم ان دوسي بعدا تاع ليكزونوراسيون، راه تيخرجوا في الوسط ديال الدوره الاولى بروميير سيمستر، تيخرجوا في النص. دونك انت خصك تبقى حاضي في السيت انترنت فوقاش يخرجوه، ولا تمشي سكولاريتي تسول عليه باش تعمرو ودفعوا ليهم.
وخصك ولكن بشرط باش يردوا لكم هاد الفلوس خصك تفاليدي البروميير سيمستر، لا ما فاليديتيش ما تيردولكش لارجون بعدا بوغ انفو دابا زعما هادي. عاوتاني شنو باغي نهضر لكم عاوتاني بحال دابا باغ اكزومبل ملي غادي تمشي دير لانسكريبسيون بروميير اني شنو غادي دير؟ غادي دير لانسكريبسيون في اسيغونس مالادي. خاصك تعرف على ان فرنسا كاين واحد لورغانيزم سميتو سي ام يو. راه تمشي تسول على اي واحد راه يوريك فين كاين هاد السي ام يو. راه هو واحد الدوسي على انك تمشي تدير ان دوموند لهاد الدوسي، لانه هاد السي ام يو شنو تيديروا؟ باغ اكزومبل الله يسر الله مرضتي ولا وقعت لك شي حاجه تيكون عندك لي فخي دو سوان 100%. غير ما تكونش كاع مديباسي واحد لاصون دارجون في العام، واحد 8000 ولا 7000 اورو، 9000 اورو 9000 اورو في العام. المهم هادي سيتي سيتي بروميير اني ايتيديون جديد راه تعطيوها للدراري كاملين لي بروميير ايتيديون. مي اذا كنتي قديم على حسب انت شحال راه هي تدير ان رونديفو افيك ان كونسيير في هاد السي ام يو وتتوريك كيفاش دير ايتو. المهم خوتي تهلاو في راسكم. ان شاء الله ان شاء الله اذا كانت عندكم شي كيسيون كتبوها في كومونتير غنجاوبكم ان شاء الله، وانا عوان ندير دي لايف في فيسبوك باش نجاوب الخوت اللي ما عارفينش. وتهلاو في راسكم. اي ميرسي، مع السلامه.